بعدين مشان راسي فرحت على المستشفى، على المستشفى وقتها كان في الرازي، كان هناك قبل شي سنة هيك. عملت صورة طلعت هيك حاسس خرطة هون. طلعت الخرطة الثانية داخلة هون على نص الأنف، هون واصلة قبلها هي ملي واحد. عملية أيوة. راح أيوة. أول مرة تعرفت عليها. الخردقة بتبقى كمان بالجسم، ما بشيل. أنا ما حسيت فيها وقت الرصاصة، إنه صحيان وكل شيء، وطلعنا من الجامعة وقت أسعفوني إنه ما عم بنزف، بس هي إجري ما حاسس فيها. مع الطريق حكيت مع بابا إنه هو خبر للبابا إنه أول يوم بالمشفى ما في شيء، إنه بس ثاني نهار بلش كان كله نزيف داخلي. بابا أنا صار معي. حدا فيكم كان إنه رفيقنا، إنه لهلا أنا ما بتخيل إنه مثلا بيسبوه، إنه لا تسبوه حرام، لأن ما بعرف شو بو. إنه رفيقنا ندرس سوا وضل سوا، إنه مستحيل كيف غاسلين له دماغه وكيف قالبين له، ما بنعرف. إنه بس بدنا نعرف إنه ضربت عيني بعينه، ليه قوصني؟ وحتى كان ايه وقت اجى بده يهرب يعني بيير، يعني قوص رفقاتي وقت اجى اطلع فيي انه ضربت عيني انه شافني عم بهرب او قوصني، انه شو عامل؟ هو الخوف. حتى على الفيسبوك او شيء ما كان مبين انه عليه انه معارض او شيء، كان متخفي لدرجه يعني حتى كان مغسول الدماغ، حتى فات وطلع يعني عم بيقوص بلا وعي، كان فات الوعي. يتوفوا رفقاتك كانوا خضر وحسين وجود. انتوا كان تقدموا مادة؟ ايه مذاكرة كان. مذاكرة. نفس القاعة كنتوا؟ هو ما فات معنا، بس من الصبح انه رفقات انه جاي هو بكير كثير، حجز لنا المطارح انه خضر عود هون، انت عود هون، حكى معهم انه بنقعد وبنتنقل سوا من بعض. ايه نخطط. قال لهم كيف بدنا نتنقل، انه تعا انت خضر عود هون، بيير عود هون، جورج عود هون، وانا بقعد بيناتكم ومنحل يعني. في اول شيء فات الدكتور كتب السؤال انه راسنا بالورقه، انه ما حسينا انه ما سمعنا غير صوت قواص، انه طلعت قام لقيت خضر اول واحد مقوصه، ما في هيك انه بينه وبينه دغري براسه مقوصه وصار يقوص. فلو اجيتوا انتوا انا عندي مناوبه وكنا شافوكم انا لا، انه كنت احجم انه المدام اسمها انت بالنسبه لي السيده الاولى، السيده الاولى، انه انا اذا بوصل انه هيك بصير جزء من شخصيتك بكون الله يحميك. سيمون. سيمون اي سنه؟ خلصت هلا خلص عمل معهد الكمبيوتر. وعم بشتغل بالتجاره، مواد غذائيه، تعبئه وتغليف. ما كملت باختصاصك يعني؟ لا طلعت. مع مين عم تشتغل هلا؟ لحالي شغل خاص. الطالب الاول اللي زرته بحلب 4 اشهر، رحت لعنده على البيت. هلا كان نفس طابق اول المصحف، لكن خبرنا الجيران فنزلت البنايه كلها. ايه لانه طلعت لفوق. ما عم نساوي، بدنا نخليها الطابق الاول. سيادة الرئيس معلش بدي احكي شغله انا. هلا في شغله صاير مثل عم بيحكوا اشاعات او شيء انه انت والسيدة اسماء انه سافرتوا او طلعتوا على روسيا او شيء. معلش انا بس بدي اوثق انه هذا الشيء، لانه عن جد شيء بضايقنا، لانه من كثر ما بنحبها وين ما كان. انه نحن عم نحكي من لندن. واهلا وسهلا فيكم وشرفتونا. يوم الثلاثاء 31/1/2012 تشرفنا وتشرفنا تشرفنا كثير بجيتك، واهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا فيكم، والبلد ان شاء الله هيك بتضل مثل ما كانت وانتم بتضلوا حامينا، ونشكر الله الحمد لله على سلامة بيير، وعن جد هي احلى هدية لنا، ونحن ما عم نصدق عيوننا، انا لهلا عم بحكي وما عم صدق انه الله يخليكم لهالبلد ان شاء الله. نتواصل معكم ان شاء الله. ان شاء الله الله. صحيح بدك لنا بدك حدا شو نحن ما عملنا وجودكم عن جد وجودكم. زيارتكم اكبر زيارتكم لنا هي والله وسوريا وبشار وبس. انا بحب يعني هالجانب بحبه كثير. شكرا لكم الله يخليكم. اذا عندك هوايه بالاخر بدك له بيوم من الايام. شكرا. الجامعه يمكن صعب عليهم النظام، يعني اسهل عليك في سيما شغلك بالجامعه. الشغل مع رفقاته تبادل والله صعب كلكم كمان في عندنا عريس.